السلام عليكم مرحبا بكم في autre vidéo et ما شاء الله غادي تشوفوا les types des polygones. Donc il existe plusieurs types de polygones. Les polygones هما c'est une forme اللي كنبريزونطيو فيه الديسان ديالنا على شكل كاري ولا تريونغل ولا شكل معين ولا على شكل ريكتونغل ولا بنتاغون خماسي ولا سداسي ولا سباعي ainsi de suite. Donc داك لا ميزون اللي عندك نتايا مور ما كتمشي عند لارشيتكت كتبغي دير شي شكل لداك لا ميزون ديالك داك لابيتا انديفيدويل الا كنتي مستقل على الناس ما يمكنلكش دير شي بوليغون داك لا ميزون ديالك وانت عندك هابيتا ايكونوميك دونك باغ اكزومبل بحال العمران ولا الياس دارنا ولا انسي دو سويت. دونك كتلقى بروميير ايطاج دوزيام تروازيام. مي الا كان عندك هابيتا انديفيدويل دونك شي ميزون مستقل بتيت فيلا ولا غروند فيلا كتبغي دير لها شي شكل دونك داك الشكل اللي كتبريزونطيه نتايا كتمشي عند الارشيتكت هو اللي كيشد واحد الكروكي واحد الرسم. دابا ان شاء الله نشوفو في اوتر فيديو كيشد واحد الكروكي واحد الورقه ديال الوسخ نتايا كتقول له الشكل ديالك كيف يرسم لك داك لا ميزون ديالك. باغ اكزومبل كان في بروميير ايطاج دوزيام ايطاج تروازيام rez-de-chaussée, garage, sous-sol. هذا كان هابيتا ايكونوميك. مي الا كان هابيتا انديفيدويل دونك كتحاول تقول له رسمك على شكل معين ولا شكل كاري ولا شكل تريونغل. اوسي كنلقاو شي هابيتا ايكونوميك كنلقاو لي بالكون على شكل تريونغل كيكون لي سباسمون قصير دونك كيكملوا على شكل تريونغل كيديروش على شكل ريكتونغل. دونك لي تيب دي بوليغون كاينين بزاف تيب. كاين انياغون ديال 9 كاين ديكاغون ديال 10 كاين دوديكاغون ديال 12 كاين كانزيامغون فيه 15 كاين دوبل اكزاغون جوج ديال 6. مي لي 6 تيب لي تري امبورطون اوتيليزي وخصك تكون عارفهم اوبليغاتوار هما هاد 6 ديال التيب هادو دي بوليغون. نبداو. دونك عندنا هنايا اول حاجه عندنا كاري. دونك لي سيركل اول حاجه كديرها كتبريزونطي واحد السيركل موراها كدير لي دو زاكس بيربونديكولير ا بي و دي سي et après avoir كتلاقي داك لي بوين 4 وكتحصل على كاري. دونك 4 الاضلاع كيكونوا عندنا كيتسمى كاري. دونك هنا عندنا اوسي بريزونطي بوليغون تريونغل كيتسمى سوا تريونغل ايكيلاتيرال ولا تريونغل سوا تريونغل ايكيلاتيرال ولا تريونغل. دونك اوسي كدير واحد السيركل ابخي كدير واحد اكس ا بي et enfin كدير واحد الرايون ديال بيتيت سيركل جاي في الميليو et après كتلاقي داك لي بوين باش كتحصل على التريونغل ديالكم. دونك التريونغل كنعرفو فيه 3 ديال الاضلاع 3 الاضلاع. دونك هنايا كتكمل هاد الضلع et après كدوز بينتاغون سوا كيتسمى بينتاغون ولا بينتاغون ريغولي بحال دونك فيه 5. اول حاجه كتبريزونطي واحد دو زاكس بيربونديكولير ا بي و دي سي. ابخي كدير واحد الرايون واحد بيتي سيركل في الميليو ديال بوين او اللي جاي في الروبير. اي ابخي كتلاقي لي بوين ديالك باش كتحصل على بينتاغون خماسي. موراها عندنا اكزاغون سداسي 6 اضلاع. اوسي كدير واحد دو زاكس بيربونديكولير ا بي و سي دي سي كنسميو مالو هنايا نحطيت لي بوين هنايا. اي ابخي كدير واحد شكل بيكار وكدير واحد نصف دائره من هنا نصف دائره من هنا. اي ابخي كتلاقي لي بوين ديالك كتحصل على اكزاغون سداسي سوا كيتسمى اكزاغون ولا اكزاغون ريغولي بحال بحال. هنايا مورا عندنا ابتاغون سباعي. دونك اوسي كدير دو زاكس بيربونديكولير ا بي دي سي اوسي انا سميت لي بوين حطيتهم هنايا. دونك اوسي كدير واحد بوتيت سيركل كتلاقي هنايا تقاطع مستقيمات هنا في البوين او باش ابخي كتبريزونطي لي بوين ديالك وكتلاقيهم باش كتحصل على ابتاغون في 7 اضلاع. اي فينالمون كاين اوكتوغون سوا كيتسمى اوكتوغون ولا كيتسمى اوكتوغون ريغولي ثماني في 8 اضلاع. هذا سي تري فاسيل ساهل. دونك دو زاكس بيربونديكولير ا بي دي سي. ابخي عاوتاني كتزيد بريزونطي ديك لي زاكس الاخرين او اف و اش جي.
ابخي كتلاقي لي بوان ديالك وكتحصل على اوكتوغون ولا تسمى اوكتوغون ريغولي ولا اوكتوغون ثماني. دونك هادو هما لي تيب ديال لي بوليغون اللي عندنا. كاينين 6 تيب تري امبورطون، مي كيف ما قلت لك كاينين بزاف ديال لي تيب، سواء انياغون كتلقى ديال التساعي يعني 9، سواء كتلقى ديكاغون 10 ولا دو ديكاغون 12، وكاين 15 غون 15، كاين دوبل اكزاغون جوج ديال 6 ولا عرفتي دير دوبل تريونغل انسي دو سويت. دونك داك لا ميزون عندك نتايا كتبغي تختار ديرو شي شكل، سواء ديرو اكزاغون ولا بيتاغون ولا كاري ولا تريونغل ولا بينتاغون ولا اوكتوغون انسي دو سويت. دونك نشوفكم ان شاء الله في اوتر فيديو، شوفوا شي تيب ديال شي مو تكنيك ولا شي اوتر تيرم. شكرا على المشاهده، الله يعاونكم.